السلام عليكم الحبوبات دياولي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم البنات، مرحبا بكم عندي ومرحبا بكم معايا في الوصفات دياولي. المهم البنات، شكرا بزاف على التعاليق الزوينه اللي كتخليو ليا في الفيديوهات، اللي كتحفزني انني نزيد ان شاء الله، نعطيكم المزيد ان شاء الله من الوصفات ومن الفوائد. شكرا بزاف على البارطاج ديال الفيديوهات ديالكم ان شاء الله. كنتمنى انني نفيدكم وتكونوا مستفيدين معايا. كما قلت لكم البنات، كنتمنى ان الوصفات ديالي يكونوا كيعجبوكم، ويكونوا انكم كتجربوهم وكينالوا الاعجاب ديالكم. اليوم البنات ان شاء الله نشارك معكم واحد الوصفه، الوصفات اللي كما قلت لكم في هذا الفيديو نشارك معكم بزاف الوصفات اللي كيهموا السعال. السعال يعني الكحه اللي كتجي للناس في فصل الشتاء، سيرتو هي كتجي في اي فصل، مي الشتاء بزاف. الشتاء بزاف كتجي فيه، كتشد الناس الكحه. سيرتو الناس اللي فيهم الحساسيه اللي كيعانيو من هذا المشكل. دابا دابا مع كورونا ومع هاد الوباء، الله يبعدو علينا ان شاء الله. كما كنعرفوا بزاف الناس كتشدهم الكحه، كيجيهم بحال الوسواس انها كورونا، انها هو كتكون كحه عاديه. وبزاف الناس اللي كنعرف كاينين اللي كيشرو كاع السيروات، اللي جربوا كاع السيروات اللي كيكونوا في الفرماسيان وما داروا ليهم والو. البنات ما داروا ليهم والو، يعني مي ما داروا ليهم والو يعني التجؤوا للوصفات الطبيعيه، وبزاف منهم وانا وحده منهم جربت هاد الوصفات الطبيعيه، الصراحه زوينين. وضروري اي وحده تكون كتعرفهم، باش الا جاتها الكحه ولا شي حاجه تجرب وصفه منهم، واحد الوصفه منهم، وان شاء الله تمشي ليها. بالنسبه ان شاء الله نشارك معكم في هذا الفيديو جوج وصفات ان شاء الله، ونهضر لكم على الوصفات الاخرين. بالنسبه لهاد الوصفات البنات صراحه زوينين، كنتمنى انكم تجربوهم ولا تشاركوهم مع الاصدقاء ديالكم، بالنسبه للناس اللي كتعرفوهم انهم كيعانيو من هذه المشكله ديال السعال. كما قلت لكم اللي كتشوفوها البنات في الوصفه، المكون الاول في الوصفه السانوج. السانوج البنات راه زوين بزاف، عنده فوائد بزاف بزاف بزاف. كيحل لينا الصداع، زوين بزاف. كي المهم زوين بزاف، عنده فوائد بزاف. كينفس لينا العروقه ديال الصدر، ما كيبقاوش مزيرين. كيحل لينا الصوت، ما كيبقاش يعني الصوت متغير ديالنا. عنده فوائد بزاف، كتمشي الكحه البنات. بالنسبه للناس اللي كيجيهم داك السعال، اللي كيكحوا بزاف كتمشي لهم الكحه. المهم زوين بزاف، السانوج عنده فوائد بزاف. بالنسبه للمكون الثاني العسل الحر، ديجا هضرت لكم عليه، حتى هو راه زوين بزاف البنات، لا في الوصفات الطبيعيه، لا في الوصفات ديال التجميل، لا في الوصفات ديال المرض. المهم زوين بزاف البنات العسل الحر، سيرتو الناس اللي فيهم الحساسيه ضروري يكون عندهم العسل في الدار. بالنسبه للوصفه الاولى البنات، كتكون من السانوج والعسل الحر، الطريقه ديالها ان شاء الله نوريها لكم. بالنسبه للمكون الثاني زريعه الكتان البنات، زريعه الكتان. بالنسبه ما هضرتش لكم على السانوج. السانوج البنات طحنوه ماشي بزاف، ما يكونش كي الغبره. طحنوه يكون ما مطحونش بزاف، شويه صافي البنات. بالنسبه للمكون الثاني زريعه الكتان البنات راه زوينه بزاف، ديجا هضرت لكم عليها في واحد الوصفه، راه وصفاتها زوينه. بالنسبه كتدار للشعر البنات، للترطيب ديال الشعر، كتدار للاكل، كتدار الحساسيه، كتدار لانقاص الوزن، عندها فوائد بزاف ديالها. بالنسبه ان شاء الله في هذا الفيديو كما كتشوفوا ان شاء الله نديروها للسعال يعني الكحه، بالنسبه للناس اللي كيعانيوا من الكحه سيرتو في هذا الفصل. المهم زوينه بزاف. زريعه الكتان تكون مطحونه كما كتشوفوا على هذا الشكل، بالنسبه للمكون الثاني دانون. بالنسبه للبنات اي دانون عندكم. انا عندي هنا رايبي، درت رايبي. عندكم دانون مسوس، ديروا دانون مسوس. عندكم دانون عادي، ديروا دانون عادي، ماشي مشكل. بالنسبه للوصفه الاولى كنشدو السانوج كنخلطوه مع العسل الحر بحال هذا الشكل البنات. كنديروا العسل الحر كنشدوه. المهم نقلب هكا باش كتشدوا هاد العسل البنات الحر اللي كتشوفوا، كديروا فيه جوج عواشق ديال السانوج، كتخلطوهم بحال هذا الشكل.
كتخلطوهم وكتخلطوهم مزيان حتى كيتخلطوا مع العسل الحر. الا عندكم العسل جامد سخنوها البنات. المهم بالنسبه للعسل خصو يكون حر البنات. بالنسبه للبنات هاد الوصفه راه زوينه، كنتمنى انكم تجربوها، راه عند تجربات بزاف الناس جربوها. ومن الاحسن كما قلت لكم العسل يكون سخون يكون دافي يعني شويه، وخلطوه مع السميج بحال هذا الشكل. راه البنات زوينه بزاف كتحل الصدر. جربوها 3 مرات ولا 4 قبل ما تنعسوا وتفكروني البنات، راه زوينه بزاف. عن تجربه وجربوها بزاف الناس عطيتها لهم ونالت الاعجاب ديالهم. اللي كانوا كيعانيو من السعال وشراو السيروات ما داروا ليهم والو. هاد الوصفه اللي تلات ليهم. كنتمنى انكم ديروا الثقه ديالكم فيا وتجربوها، راه زوينه بزاف البنات. بالنسبه كما كتشوفوا خلطتها دابا. خلطت الوصفه وهذاك خلطت الوصفه كما قلت لكم. هاد الطريقه ديالها كتشربوها قبل ما تنعسوا، يعني تكونوا في الكاشه. كاينين بعض الناس اللي كيديروا اغلاط كيديروا الوصفه كيديروا يعني كيشربوها، كيديروا هاد الوصفه كيخلطوها وكيديروها ومن بعد كيمشيو للطواليت ولا كيمشيو لشي بيت اخر. ولا ما خصش الكولوندير يكون داير، ما خصش يعني ما خصش الهواء تكون دايره في الدار. تكونوا في البلاصه اللي انكم ناعسين فيها وما تحيدوا لا حوايجكم لا حتى حاجه. وشوفوا الوصفه ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم، يعني في 3 ايام ولا 4 ايام يمشي السعاله وبصحه وراحه. بالنسبه للوصفه الثانيه البنات ساهله الطريقه ديالها. يعني زريعه الكتان كتشدوها كطحنوها كما قلت لكم وكديروها في دانون. كتخلطوها مع دانون، كديروا 2 عواشق كبير ديال زريعه الكتان مع دانون كتخلطوها. من بعد كديروها. وكاينه واحد الوصفه البنات قبل ما نخلط لكم هاد الوصفه، كاينه واحد الوصفه اخرى ثاني زوينه ديال الثومه وهذاك الثومه وزيت العود. كتسخنوا زيت العود وكتحكوا فيه ثومه، يعني ضفر ديال الثومه، وكتسخنوه فوق البوطه كتشربوه قبل ما تنعسوا. حتى هو زوينه البنات بزاف الكحه. كما قلت لكم ما يضربكمش عليه هذاك البرد. بالنسبه للوصفه الاخيره اللي غنعطيكم هي ديال الحليب. نقول لكم انا كاع الوصفات اللي مجربه اللي انهم زوينين. ما عندكمش اي مكون ما متوفرش في الدار تقدروا تبعدوا على ديك الوصفه وديروا وصفه اخرى. بالنسبه للوصفه الاخرى البنات كاينه وصفه اخرى ديجا مجرباها ديال الحليب البنات. كتسخنوه فوق البوطه فوق النار يعني، وكتزيدوا عليه واحد هولس وكتزيدوا عليه الزعتر والعسل الحر، عاشق كبير ديال العسل الحر. بالنسبه لنا هاد الوصفه يعني ما متواجداش في المطبخ. ما نقدرش نديرها قدامكم. المهم قلتها لكم اوديو زوينه بزاف البنات. يعني الحليب دافي والعسل الحر والزعتر كلشي هادشي كتخلطوه. وهولس ما تنساوهاش، هولس زوينه بزاف البنات كيحل الصدر. كتشربوا كاس في الليل قبل ما تنعسوا، كاس ديال الحليب كاس ديال هذا الخليط كامل كتشربوه وكتنعسوا. يعني يومين ولا 3 ايام ان شاء الله تمشي لكم الكحه. ولا بالنسبه لكاين هاد الوصفات اللي قلت لكم تقدروا تستعملوهم حتى الناس اللي فيهم الحساسيه، يعني الناس اللي كيتشد عليهم الصدر ديالهم حتى هما زوينين البنات. بالنسبه للمره ان شاء الله الوصفه الاخرى نخلطها لكم. كتشدوها البنات يا اما دانون يا اما رايبي. الا عندكم دانون البنات من الاحسن، انا ما متوفرش عندي دانون، عندي رايبي. غندير لكم برايبي. كما كتشوفوا هو رايبي حليتو. كتشدوا رايبي كتشدوا 2 عواشق كبار. انا عندي عواشق صغار غادي نضاعف الكميه 2 عواشق كبار ديال زريعه الكتان. كتخلطوا الدانون بحال هذا الشكل، كتخلطوها بحال هكا وكتشربوها. كتولي البنات بهذا الخليط راه زوينه بزاف هائله هاد الوصفه حتى هي. بالنسبه كما كنقول لكم انا كنبغي التنوع في الوصفات، وراه هاد الشيء كامل اللي قلت لكم راه مجرب. كنتمنى انكم تجربوها البنات وتبارطاجيو الفيديوهات ديالي، راه كيستحقوا انهم المتابعه ان شاء الله. وما نبقاش لكم ان شاء الله غير في الوصفات الطبيعيه ان شاء الله. هذه نوع ان شاء الله القناه ديالي ندير لكم حتى الوصفات الطبيعيه اللي كيخصوا الصحه ديال الانسان. وان شاء الله نشارك معكم وصفات اللي انني استفدت فيهم في الحياه ديالي. وكنتمنى انكم تجربوا الوصفات اللي كنحط لكم، راه فعلا وانهم كيستحقوا تجربه. باشهاد بزاف ديال البنات وصفات زوينين اللي كنحط لكم وعن تجربه ديالي الشخصيه. المهم هاد الوصفات اللي شاركت معكم زوينين بزاف، كنتمنى انكم تجربوهم. وشكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم وعلى